طيب السلام عليكم. وعليكم السلام. المرة دي بنتكلم عن قصة براكس، بنوافيكم بآخر الأخبار عموما، وأحد المشروعات أو أحد المشروعات اللي ليه علاقة بالشغل بتاعنا وفكرة فجر السبت. النهارده احنا بنتكلم عن فكرة معينة بدأت من خلال درس فجر السبت. هنا بدأنا نتكلم عنها في البداية، بدأنا إن احنا نشتغل عليها ونخطط للمشروع، نخطط وبدأنا نشتغل فعلا على تطبيق المشروع ده لحد ما وصلنا نحقق الفكرة بتاعتنا. بدأنا في الشغل فيها، بدأنا في التدريب عليها، لحد ما بدأنا نتطور أكتر وأكتر كل شوية في سبيل تحقيق عموما الفكرة بتاعتنا أو الحلم بتاعنا، الحلم اللي احنا مسمينه براكس. كانت الفكرة بتقول إن لما أحيانا كنت من واقع تخصصي في مجال الكمبيوتر أو كده، فأحيانا برضو، وأعتقد قلنا الكلام ده قبل كده، ما بيخطر على بالي واحد زي بيل جيتس اللي افتتح شركته وهو عنده 19 سنة، كان لسه تين ايجر او كان زي ما بنقول في سن المراهقه يعني. واحد تاني زي ستيف جوبز افتتح شركه ابل وهو عنده 21 سنه. فبيخطر في بالي هو كان عامل ازاي لما كان تين ايجر عشان يوصل للمرحله دي. واحد زي مارك زاكربرج اللي افتتح الفيسبوك سنه 2004 كان عنده 19 سنه ساعتها، وقت ما بدأ المشروع بتاعه. بالمناسبة هو أغنى شاب في العالم مارك زاكربرج، فقط بالابلكيشن الفيسبوك وهكذا. من هذا المنطلق ومن التخصص بتاعنا عموما بدأنا نقول إن إحنا عايزين إيه المانع إن إحنا نبدأ نشارك ونعد شباب من بدري، من سن بدري، يتحملوا مسؤولية لسوق العمل، إن هم يعتمدوا على نفسهم في مشاريع ويبدأوا يشتغلوا فيها بالفعل من بدري، عسى إن إحنا نوصل لحاجة زي اللي الناس دي وصلت لها قبل كده. ودول الناس اللي إحنا بنسميهم براكس. كلمة براكس جاية من براكتس أو براكتيكال وورك أو براكتيكال تينز وهكذا، وجاي منها الاسم بتاع براكس. واعتقد معظم الناس عموما، ممكن معظم الناس موجودين اعتقد عندهم فكره عموما عن الموضوع، بس حابب اديكم ايه اخر اخبارنا. الموضوع كان بدا عموما برؤيه معينه، عايزين ان احنا نعد الشباب للحياه العمليه وسوق العمل من بدري بايجابيه. وكان تطبيقنا العملي على ده من خلال الرساله بتاعتنا اننا عايزين نعد ويب ديفلوبرز تينز. ويب ديفلوبمنت عموما اسم عام بنترجمه لثلاث مجالات، يعني تطوير المواقع الانترنت او تطوير التطبيقات او الابلكيشنز اللي على الانترنت وهكذا. احنا كنا بنترجمه لثلاث مجالات واقعيا، نبدا ان احنا ندي تريننج للشباب على المجالات دي. منها مجال المانجمنت. المانجمنت بالنسبه لنا بنتكلم على مبادئ اداره مشروعات، بروجكت مانجمنت، مبادئ اتش ار وهكذا. بنبسط الحاجات دي ونبدا ان احنا نقدمها للسن ده، ويبدا ان هو يشتغل فعلا باللي هو بيتعلمه وبيتدرب عليه وبيطبق على مشروع عملي فعلا بيشتغل عليه. كذلك الديزاين، مبادئ في الديزاين عموما وفي كيفيه، يعني مبادئ عموما في تصميم موقع، شكل موقع على الانترنت، او ايه الفرق بين ان واحد يعمل ديزاين لويب سايت او انه يعمل ديزاين لبوستر مثلا او للوجو مثلا او حاجه زي كده. مجال البروجرامينج او الويب بروجرامينج عموما، ازاي ان احنا نكتب الكود او نكتب بروجرامينج معين عشان نعمل ويب سايت احنا عايزينه لمشروع معين احنا بنشتغل عليه. دي كانت الثلاث مجالات اللي احنا بنركز عليها وبنقدم تريننج للشباب من خلالها. بدأنا نخرج بمشاريع، وده أهم شيء. إحنا تقريبا 60 أو 70% من شغلنا بيعتمد على التطبيق العملي والشغل العملي على مشاريع حقيقية من أول يوم. يمكن بنبدأ أحيانا نشتغل واقعيا. فبدأنا نخرج فعلا بمشروع زي arkids.com. ده موقع المفروض إن هو للأطفال، الشباب سن اعدادي وثانوي، ده اللي احنا بنركز عليه اكتر. بدا ان هو فعلا بناء على التريننج معانا والورك شوبس معانا، بدا ان هو يخرج بمشاريع زي اركيدز، موقع للاطفال بيقدم جيمز، كرتون وهكذا
وغيرها يعني. حاجه زي praxteens.com، ده الموقع الرسمي بتاعنا احنا كبراكس. دي واحده بنت في اولى ثانوي هي اللي عامله الموقع ده لوحدها بناء على التريننج اللي خدته معانا. تينز بي جي بروجرامينج جايد، بعض الشباب قالوا احنا عايزين نعمل مشروع يقدم زي ارشاد في مجال البروجرامينج عموما، من خلال مقالات، اسئله واجوبه، من خلال لينكس لمواقع ثانيه بتتكلم في مجال البروجرامينج. بل اننا بدانا بعد كده كمان نشتغل احيانا شغل عملي تجاري. احيانا كان في جيم، ناس تفتتح جيم، اداره الجيم كانوا عايزين سوفت وير سيستم معين يمانج الدنيا عندهم، الناس اللي بتشترك، الناس اللي بتجدد اشتراكاتها، الاوفرز اللي بنقدمها، اليوزرز بيتعاملوا مع السيستم. وبالفعل جمعنا الشباب واشتغلنا في جيم سيستم، عملنا له فعلا السوفت وير وسلمناه بعناه ووزعنا سالاريز على الناس اللي معانا اللي اشتغلوا معانا في مشروع زي كده، لان بنركز على اننا بنعد الشباب لحد ما نوصل لمرحله معينه نبدا فعلا نشغلهم في مشاريع عمليه زي ده احد الامثله على المشاريع دي. ده كان شغلنا فتره الصيف، ودخلنا فتره في الدراسه. في المقر عندنا كنا هنا في مساكن شيراتون من خلال المعامل بتاعتنا وهكذا. بدأنا مع دخول الدراسة أكثر نتعامل مع بعض المدارس. بدأنا نركز مع بعض المدارس، وبفضل الله بدأنا إن احنا نتعامل مع مدرسة شيراتون هيليوبوليس، بدأنا إن احنا نقدم الورك شوبس بتاعتنا هناك، واشتغلنا معاهم الحمد لله فترة مع بعض الناس اللي مهتمين بالموضوع ده. اشتغلنا في منارة القاهرة في موقع عبيد، اشتغلنا في منارة الفاروق في التجمع الأول. دي المدارس اللي احنا اشتغلنا فيها بالفعل الحمد لله. بدأنا بعد كده في قريب على الصيف الجاي ان شاء الله هنشتغل مع الفاروق، يعني خلاص بقى في حمله شبه اتفاق ومستنيين نجمع الاشتراكات هناك في المدرسه. مدرسه حاجه زي اكاديميه الفضيله، ده نشاط خيري، نشاط صيفي في اكثر من فرع في مدينه نصر في التجمع الخامس. ان شاء الله على الصيف هنبدا برضه نشتغل معاهم. وبعض المدارس اللي بدانا خدنا موافقات مبدئيه منهم زي مدرسه المقطم، زي مدرسه كايرو مودرن امريكان للبنات، وغيرها من المدارس والجهات اللي بدانا ان احنا نتعامل معاها، ولسه ان شاء الله هنبدا نتعامل معاها ونركز ونترجتها في حملاتنا عموما الدعائيه ان شاء الله. المفروض ان انت بتعملوا شغل سوفت وير؟ احنا بنركز على اننا الكلام اللي فات ده على اننا ندي تريننج للشباب هناك، اولاد او بنات سن اعدادي وثانوي تحديدا، على الثلاث مجالات اللي احنا بنتكلم فيهم دول من خلال بلان معينه اكثر دقه يعني. بنركز في شغلنا ان احنا نخرج بمشاريع معينه، هم اللي بيختاروا المشروع ده. بنخلي الشباب هم اللي يختاروا ايه المشروع ده، ايه اسم المشروع، ايه الفيتشرز اللي بيقدموا الويب سايت ده، وهكذا يعني. لحد ما نبدا نعدهم انهم ممكن بعد كده يوصلوا لمرحله معينه يقدروا يشتغلوا في بعض المشاريع الكوميرشال زي ما شفنا على سبيل المثال. من الحاجات الجديده عندنا وده في براكس 2 الفتره اللي احنا بنبدا ننطلق فيها، بنبدا نخش في خطه جديده ان شاء الله مع الصيف الجاي، تحديدا من الشهر الجاي ان شاء الله دعواتكم في مقر افضل بخطه اكبر. ومن الخطط الجديده اللي بنقدمها كنا بنتكلم على ايه اخبار السن الاصغر كمان، سن ابتدائي تحديدا. فكنا بنتكلم على ان سن ابتدائي بقى فيه بلان برضه معينه انها تتحط تتبسط اكتر للسن ده، تهيئهم لان هم يلتحقوا بالمراحل بتاعت سن اعدادي وثانوي، وتخليهم بالفعل يخرجوا برضه بمشاريع ملموسه واقعيه يقدروا يطبقوا عليها الحاجه اللي بيشتغلوا او بيتدربوا او بيتعلموا عليها. فبدأنا ان احنا نتكلم معاهم في البدايه على بعض مبادئ في الكمبيوتر هاردوير عموما، يعني ايه كمبيوتر؟ يعني ايه 0 1؟ يعني ايه الفولت؟ الكمبيوتر بيفهم ايه اصلا؟ الكهرباء ماشيه ازاي؟ ازاي الانترنت اصلا عباره عن ايه؟ ايه فكره الشبكه بين السيرفرز المختلفه، وازاي الفايلز المحطوطه في سيرفرز معينه بتترجم لنا لصفحات انترنت مثلا او غيرها. ازاي نقدر نعمل ويب سايتس بطريقه شيقه للسن ده، لان برضه السن ده مش سهل ان هو يبدا بقى يقعد يكتب كود بقى ويبتدي يبرمج وهكذا. فازاي ان احنا نبتدي نشتغل على بعض التولز اللي تبقى شيقه بالنسبه له وتخلينا هو يقدر بالفعل يقدم حاجه. وكذلك الديزاين بنشوف برضه بعض التولز اللي نقدر ان احنا نخليه يقدر يعمل ديزاين لصور معينه للوجوز معينه وهكذا. ده بالاضافه لبعض المهارات اللي بنشتغل عليها في سكتنا بتفيده في الشغل اثناء ما احنا بنشتغل مع بعض، وتفيده ان شاء الله في حياته عموما. بالنسبه للسن الابتدائي اللي احنا بنتكلم فيه يعني دلوقتي، حاجه زي كرييتيف ثينكينج، وازاي ان احنا لما نيجي نبدا
نعمل ديزاين لويب سايت معين، ازاي نطلق العنان للخيال الواسع اللامحدود بتاع السن ده، اللي احنا لحد دلوقتي بنتفاجئ بخيال رائع في السن ده، سواء سن ابتدائي او حتى بعد كده حتى في اعدادي وثانوي. احنا بالنسبه لنا لما بنيجي زي ما كنا بنقول من شويه، اي مشروع بنختاره بنحدد الفيتشرز بتاعته وشكله. عاده احنا كبراكس، احنا كقائمين على براكس ما بنحددش اي حاجه، بنبدا ان احنا نتجمع وبنعمل برين ستورمنج بطريقه معينه، نبدا نجمع كم افكار، بنفاجئ بكم افكار ما بيخطرش على بالنا احنا نفسنا. فده بيبقى شيء هايل، وبعد كده نبدا نشوف ازاي نقدر نترجم ده لمشاريع عمليه، حاجه زي تيم ورك، ازاي نراعي خاصه مع السن الصغير سن ابتدائي، ازاي يتعاملوا مع بعض كتيم، ازاي ما حدش يتريق على حد لما حد يقول فكره معينه، ازاي ان هم يتعاملوا مع بعض عشان نقدر نوصل للهدف اللي احنا عايزين نوصل له. مبادئ بسيطه البرزنتيشن سكيلز، ازاي يعرف يعبر عن الفكره اللي عايز يقولها، فكره مشروع عايز يقولها مثلا من غير خوف من غير تردد وهكذا بالنسبه للسن الصغير. طبعا السوفت سكيلز دي في زيها واكثر منها للسن الاكبر، سن اعدادي وثانوي، بس حاجات على مستوى اعلى طبعا تتناسب مع السن ده وقدرات السن ده، المرحله طبعا الاكبر للرجاله او البنات عموما من السن ده. ده باختصار الحلم بتاعنا واخبار الحلم بتاعنا. نكون سعداء جدا باي ناس ممكن تحاول تدعمنا من خلال نقاط معينة، منها عايزين نثق بصفة عامة في قدرات وفي طموح السن ده، خاصة واحنا بنطبق ده وبننتج المنتج الملموس لده من خلال ان احنا بنقدم بعض سوفت وير معين. احنا كبراكس مش بنهدف للربح من المشاريع دي، بس لو اي جهه معينه، اي شخص او اي شركه معينه عايزه تعمل ويب سايت معين مثلا ليها، عايزه تعمل ابلكيشن معين يقدم لها خدمه معينه وهكذا، احنا بنقدم ده بالفعل وبلو كوست، لان احنا زي ما قلنا لا نهدف للربح من المشاريع دي تحديدا يعني، لان احنا هدفنا ان عايزين ننمي من طاقات ومهارات الشباب اولاد وبنات في السن ده تحديدا. كذلك كل ما شاركونا بان احنا ننشر الموضوع اكتر، خاصه مع الصيف الجاي هنبدا ان شاء الله بمجرد ما تنتهي الامتحانات عموما على نص 5 او اخر 5 هنبدا بالفعل بقى ورش العمل بتاعتنا من تاني ان شاء الله. فطبعا كل ما ننشر الموضوع ده اكتر ده شيء يسعدنا جدا، خاصه لما الناس تتابعنا مثلا على الفيسبوك، لينا الجروب بتاعنا اللي معظم الناس اعتقد ممكن يكونوا مشتركين فيه بالفعل، اراكيدز اللي هو مبني على المشروع الاولاني اراكيدز، او في بيج اسمها براكس، وفي بيج برضه اسمها اراكيدز. تابعونا في ايفنتس كل شويه بنبدا ان احنا نعملها، بنركز اكتر على انها بنعمل برزنتيشنز عشان نبدا نوضح للناس احنا بنقدم ايه. ده اللي احنا بنركز عليه اكتر في اماكن معينه، نبدا ان احنا نعلن عن ايفنت معين في برزنتيشن معينه هنشرح فيها الفكره بتاعتنا عشان الناس تشاركنا الحلم. واخيرا ويعني في اكتر من كده دعواتكم لينا، وربنا يوفقنا ان شاء الله في حلمنا ونشوفوا ثمره ملموسه ان شاء الله. بشكركم جزيلا، ده كان حلمنا، نحن نؤمن ببراكس. شكرا جزيلا.